السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ قبل ما غادي نمشي لنيس انا كنت غادي في الطريق، بانت لي هاد البلاصه هادي قلت نصورها لكم. غادي نمشي للجهه الاخرى ونصور لكم كل شيء. واحد المنظر زوين، جو زوين. هانتوما حاطه البيكالا فيما كان يعجبني الحال، كنلوح البيكالا ونصور لكم. هانتوما هاد البلاصه هادي كتاخد الماء فابور، تكون عندك القرعه ماء بارد وكتشرب. نتسنى غير الدراري يمشيو ونوريكم. هاد النخل هكذا كيعطي واحد الجماليه للمدينه. هنا صافي كاين الماء، كتبقى غير بارك عليه هكذا وكتعمر. وهنا لي كلاصون ممكن يخرج هكذا صافي. هانتوما وكتاخد الماء ديالك بارد وتمشي بلا ما تخلص ما والو. شو الخوت، هانتوما عاوتاني بحر صغير مجموع والناس قلال، واي بلاصه فيها الماء وفيها الدوش فيها كل شيء، يعني مقومين بزاف. كاين القوام. او عاوتاني واحد الجهه اخرى. شنو قصدت لكم؟ يعني قاسمينو انا كنصور لكم، ما كنتمشى في بلاصه ماشي ديال البيكالات، ولكن غير باش نصور لكم. هذه بلاصه الراجلين ممنوع الا جابوك البوليس، ولكن كنصور لكم تشوفوا كل شيء. ودابا نرجع لبلاصه البيكالات، وهذا الشيء اللي كاين. وبقاو معايا حتى نوصل نيس ونصور لكم. راه ما بقى ليا والو. هو بلاصه ديال الدوش. اي بلاصه عندهم ديال
دابا راني وصلت لنيس. هذاك هو المطار ديال نيس، وهنا شوفوا المنظر زوين. الصوت ديال هذا الماء كي داير كيخليك ترتاح. المطار ديال نيس قربت له دابا. هذه البلاصه ديال الترام، الطوبيسات. الخوت، الحاجه اللي عجبتني انا هنايا في نيس هاد الكراسه. هانتوما حاطين الكراسه وكيجلسوا الناس، شفتوهم كتبقاو جالسين هنايا ومفاصليكم مع البحر. كاين اللي ما كيبغيش يمشي يتبحر كيجلس هنا. وشوفوا الديكور، حاطين دابا هاد الكراسه والله الا زوينين. كتجلس تقدر تشرب شي حاجه وكتستمتع بالمنظر ديال البحر مع العائله ديالك. هذه حاجه زوينه. دابا انا دخلت للسونتر فيل ديال نيس وغادي نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم. كنتمنى الفيديو ديال الطريق ديالي من البلاصه اللي قلت فيها حتى نيس يكون عجبكم. نكون بارطاجيت معكم حاجات اللي صراحه شخصيا عجبوني وكنتمنى حتى نتوما يعجبكم. البحر وصلتكم دابا حتى نيس. درت بالبيكالا شي ساعه الا ربع. منها كنصور، منها كنوقف باش كنصور لكم كل شيء. المدينه ديال نيس غادي نحاول نخصصها فيديو، حيت بان لي هذا الفيديو غيكون طويل وما كنبغيش نطول عليكم. غنقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم. ودابا غادي نمشي نصور لكم نيس في السونتر فيل. ما تنساوش الخوت بالدعم ديالكم، ما تنساونيش من اللايك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.